هل يوجد في الحياة شيء اسمه صدفة؟ يوجد أحبابي صدفة؟ يقولوا يا شيخ قابلتك صدفة، قابلت فلان صدفة، أكذب كلمة كلمة صدفة. كل شيء بقضاء وقدر، كل شيء بقدر. لو مات ابني أو ابنك قدر، إذا ولد ابني أو ابنك قدر، تحترق بيتي أو بيتك قدر، أبني بيت أو تبني بيت قدر. نحن في أقدار الله، ونحن لا نخرج عن حول الله وقوته.